السلام عليكم مشاهدينا العزاز داخل وخارج الوطن، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحة لاباس. ايوا اليوم جبنا لكم واحد الفيديو جديد اللي هو غتحكي لكم بنتي احنا علامات الدجاج، علامات المناسبه. اييه تبارك الله الدجاج كيتقلى، ما وريناكمش الطريقة تاع الطياب، راه فايت نقلنا لكم في القناه. تبارك الله طيبين الدجاج محمر الطريقة ديالك. ها انتم ها هي الدغميره تبارك الله، الدغميره كي دايرة ها انتم الطريقة تاع ماما صايبات داكشي غزاله، كنا شاركناها معكم في القناه. علاش؟ بالمناسبة اليوم ان شاء الله عيد تاع الاستقلال، وبالمناسبة عيد ميلاد ديال ماما، وقلت لها والو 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 غادي ضروري، قلت لها ما غادي نحتفلوا بك، هي ما بغاتش، قلت لها لا انا بغيت نحتفل بهذه المناسبة وغادي هي مناسبة زوينة، عيد الاستقلال اييه ومناسبة تاع الولادة ديالي. الحمد لله. قلت لها والو غادي ديريها تصايبي لنا الدجاج محمر بطريقتك، وبغيت انايا قتيت الحلوة وقلت لها غنصايبوا الحلوة تاع باجتي الله يرحمها حتى هي ان شاء الله. ودابا غنقلوا معكم ان شاء الله الدجاج ملي يطيب، وغنقلوا معكم حتى السفه ان شاء الله. خليكم معنا مشاهدين العزاز. شوفوا السفاعيه تبارك الله غزاله رائعة تبارك الله، ان شاء الله من صوبات هي غزاله ان شاء الله. حنا درنا لها الزبدة دابا طيبناها، شوفوا نهار معكم طريقه السفه راه كتصوبها بسمه غزاله. اييه انا اللي نسالو ان شاء الله. انا صراحة عزيزه عليا السفه اختي، كتجي زوينة في المناسبات، ومن نصاوبوا لها سكر glacé وداك الشيء راه غادي ان شاء الله نقلوها معكم بالقرفه مزوقه واللوز ان شاء الله حتى هو، وبالسكر glacé طبيعة الحال، راه كلشي حضرناه. ودابا غنمشيو نوريكم دابا التحضيرات، كنوريكم دابا غنوريكم التحضيرات الثانية ديال الحلوة حتى هي. يلا زيدوا خليكم معنا. ودابا مشاهدين العزاز بعد ما شاركنا معكم سمحنا شي محمله كتوحم الدجاج محمر تبارك الله بطريقة ماما، وشاركنا معكم السفه تبارك الله. ها حنا دابا كنشاركوا معكم الحلوة اللي تبارك الله اللي علمها باجي الله يرحمه لماما تبارك الله. ها هي دارت فيها اسم ها هي انتما تبارك الله. ورا الام راه شي حاجة مهمة، الانسان ما فيها باس يفرح بالام ديالو نهار اللي تولدات فيه يكون فرحان ويفتخر بهذاك النهار، ويتهلا كاع اللي عنده شي مهمته يتهلا فيها، هادشي اللي كاين ضروري يتهلا فيها. وراه درنا لها مجموعة من الهدايا الكادويات، حنا كاملين بابا وخويا وراجلي وخالي كنا درنا لها كادويات، ولدي حتى هو نروحو بينا نفرحوا بها وكبرنا بها. الصغير تفرح بيا الله يخلي ليا الحفيد ديالك. le geste قالك le geste qui compte، يعني حنايا غير بينا نفرحوا بك بهذاك الشيء اللي قسم الله. عمران سميت عمران عمر لينا الدار ونسنا الحمد لله. وانتوما ودرت لها هاد النبولات هادو اللي كيدلوا على الحمر الحمراء والخضراء، لان اليوم تبارك الله عيد الاستقلال والرايه الحمد لله درناهم على حساب اليوم عيد الاستقلال، النهار اللي خدا فيه المغرب الاستقلال ديالو. وها انتم درت لها هاد النبولات البيضين ودرت لها هاد النبولات الدوغي باش ان شاء الله الحياة ديالها كلها تكون زوينة وبيضاء، ويدخل عليها ان شاء الله هاد العيد ميلاد بالصحة والعافية وبطول العمر، وكاع اي حاجة زوينة كتمناها واي حاجة ما حققتهاش ان شاء الله تحقق ليها، وان شاء الله شي عمره هي وبابا ان شاء الله الله يجيب الرزق علاش لا. وتحية لكم كبيرة للناس اللي متابعينا داخل خارج الوطن. وكنشكرك بزاف بنيتي، تنشكرك بزاف انت والزوج ديالك والزوج ديالي وكلشي اللي فرحتوا بيا، كنشكركم واحد الشكر كبير والله يطول عمري تنشوفوكم ان شاء الله نتوما وليداتكم تفرحوا بهم، وشكرا لكم بزاف. ودابا خليكم معنا راه حنا اي حاجة ودابا راه فاجئتوني بهاد الكادوات، ماشي مشكل ان شاء الله بعد ما نقدموا العشاء ان شاء الله وداك الشيء راه غادي نقطعوا الحلوة وداك الشيء، وغادي نحلوا ان شاء الله الكادوات اللي غادي نشاركوهم معكم. خليكم معنا المشاهدين العزاز، راه حنا اي حاجة كنشاركوها معكم الله يخليكم لنا. وشكرا بزاف للناس اللي متابعينا لا خارج الوطن، شكرا لهم بزاف. مشاهدين العزاز ها انتم تبارك الله، ها هو الطبق اللي درنا الاول تاع الدجاج محمر عيد ميلاد، ها هو الخبز، حنا اي حاجة كنشاركوها معكم والمناضه. ودابا ان شاء الله نشاركو معكم الطبق الثاني ديال السفه، وجا تبارك الله الدجاج سمح لنا شي محمجه غزال تيشهي ما شهيناكم. يلا خليكم معنا وتحية كبيرة لكم. دابا مشاهدين العزاز ها انتم هو الطبق الثاني السفه اللي قاديت بالمناسبة تاع ماما. مشاهدين العزاز كيشاركنا معكم دابا الطبق ديال السفه، دابا باقي نشاركو معكم حلوة عيد ميلاد والهدايا اللي جبنا لماما، خليكم معنا وشكرا لكم بزاف. المشاهدين العزاز بعد ما تبارك الله كلينا السفه جات غزاله تبارك الله، ودابا حنا درنا. فرقنا الطبيصلات والكيسان والمناضه باش ان شاء الله احنا غادي نحتفلوا بعيد ميلاد. ودارت الحلوة تبارك الله يعطيها صحتها غزاله. سمحوا لنا نشيناكم وانتم هما الكادويات. خليكم معنا مشاهدين الاعزاز، واليوم مناسبة زوينة اللي هي عيد الاستقلال والمناسبة تاع عيد ميلاد تاع ماما، وخليكم معنا. ودابا راه غتقطع ان شاء الله الحلوة، خليكم معنا مشاهدين الاعزاز، وان شاء الله كنتمناو لها عيد ميلاد سعيد. حلوة يا جميل، سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة، سنة حلوة، سنة حلوة يا رشيدة. Happy birthday to you, cha cha cha. Happy birthday to you, cha cha cha. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. ودابا خليكم معنا مشاهدين الاعزاز. دابا مشاهدين الاعزاز تبارك الله راه هي قطعت لينا الحلوة وداز كلشي زوين، اجواء زوينة، وعيد ميلاد ان شاء الله يدخلوا عليها بالصحة والسلامة وطول العمر. ودابا احنا نشاركوا معكم الكادويات. هي غتبدا تحل لكم الكادويات وتعرف عليهم على بركة الله. حلي ال cadeau. هذا تاع الزوج. هاد ال cadeau جابوا ليها الاب ديالي، غنشوفوا شنو عطاها. الله يعطيه الخير. هاهي دابا كتحط الكادويات. المهم جينا نفرحوك. انا نحرك هذه. الكادويات. بيجامه غزاله تبارك الله الله. يعطيه الخير. هانتوما دوري على المشاهدين الاعزاز، ها هي جاب لها البيجامه، الله يعطيه الخير، زوينة تبارك الله عليه، عنده الذوق. الصحة والراحة، تستاهل يا ماما. الام راه الانسان خصو يتهلا فيها. وهذه هاد البيجامه خديتها ليها انايا، تستاهلي كل خير. هانتوما هاد البيجامه انا خديتها لها بالسروال، ها هي في البيت. تبارك الله. شكرا بنيت، شكرا. الصحة والراحة، الصحة والراحة. شكرا. تستاهلي كل الخير. يعطيكم الخير. شحال عندنا حنا لا رشيده وهذا وحده. الوليد ديالك ياك؟ هذا cadeau ديال عمران، تا هو جاب لي cadeau الخوين، تا هو شرا الوليد عمران، ديالو تا هو. cadeau، تا هو شرا ليها cadeau. عمران زوين، تا هو شرا الميمه cadeau حلي ديالها. معايا بسمه، حلي معايا نشوفو. الزوين ديالي، تا هو شرا لها cadeau. دابا كنتعرفوا على الكادويات. Cadeau تاع عمران صعوبة باش يتحل. باش يتحل cadeau تاع عمران. صعوبة باش حليناه. جاب لها الخوين، وجاب الميمه ديالو. لا عليه بابا. بسطام غزال تبارك الله، شيبي. هو وليد جاب لي بسطام شيبي غزال وجاب تبارك لك الله. هاد الرويحه حتى هي. والريحه غزاله. شكرا déodorant، شكرا بزاف، شكرا بزاف لك عمران الصغيور. هي انت شريتي واحد وبابا شرا واحد ياك؟ اييه. تاع l'artisanat هذا زوين تبارك الله. الصحة والراحة، شكرا بزاف. تستاهلي كل خير. وهذا الاب ديال عمران ياك؟ هذا راجلي، تا هو جاب لي هاد الريحة، جاب زوينة. لي هاد الريحة غزاله. ها هي جابها ليها، ما درناش لها des papiers cadeaux، جاب لي هاد الريحة زوينة، الله يعطيه الخير. اييه. وهذا شنو؟ شوفوا ثاني جاب ليها، باقا تتحل هدايا، كتحل تشوفوا شنو جاب لها. العزيز جاب الريحة وجاب ليها هاد الصابون تاع الروز، الصابونه تاع الارز. مع هو في les produits. تبارك الله كيعرف les تيبيع produits. هادشي. وجاب لها صابونه الزيتون حتى هي زوينة بزاف، وجاب لها هادي تاع الاعشاب هاد الصابونه، وجاب لها الزيت اكليل تاع الجبل باش ديرها شعرها حتى هي غزاله. الله يعطيه شكرا الخير، بزاف، الله يعطيه الله يدير الخير. حسابو حتى هو، الله يدير حسابو ويعطيه الخير عليه الساعة كاملة ان شاء الله. ما تبارك الله الكادويات بزاف تبارك الله الهدايا، الصحة والراحة. وغادي نشوفو الابن ديالي اشرف حتى شنو هو هو. ال cadeau اللي جا. هذا الابن ديالي اشرف. اييه تا هو دار لها ال cadeau. ها هو الهدية تاع خويا. ها هي جاب ميكسا لها مكسه باش عود كبيرة بها، وجاب لها واحد ريحه العود، بارفان تاع العود. الله يعطيه الخير. نشمو. voilà، الله يعطيه الخير. نشمو بنيتي، عزيز عليا الريحة. ها هي. غزاله هاد ريحه العود، الله يعطيه الخير. كي جاتك؟ لا غزاله. شم. تبارك الله تاع العود. غزاله يا المشاهدين العزاز، الله يعطيه الخير خويا اشرف، تا والله يكبر به ويدير بحسابه. ودابا باقي لينا الكادوات. والريحه تاع التالي تاهي خصني نشمها. اييه، تا تاع ريحه. الزوج ديالك، حليها حتى هي، نحلها نشوفها. هي تيبات تشوفها. واو، حتى هي غزاله تبارك الله. غزاله حتى هي، وقفيها. حتى هي غزاله تبارك الله. الله يعطيه الخير ويدير بحسابه. زوينه، ديريها شمه. voilà، شكرا بزاف. غزاله يا شكرا المشاهدين. بزاف للزوج الله يعطيه ديالك. الخير. شكرا، الله يعطيه الخير تا هو. حسابه زوينه، الله يعطيه الخير. شكرا بزاف تا هو. وباقي لنا ال cadeau الاخير اللي هو ديال خالي عبد الرحيم تا هو. هذا تاع خالك عبد الرحيم. اييه. راه نخلينا نشوفو خالي عبد الرحيم تا هو دار لها cadeau. ال cadeau. على قد الحال، جاب لي المشوارات. لا، المهم. المهم فكرني اللي فكرك ما خلاك. تما الله يعطيه الخير. مسكين، المهم جاب لي مشوارات مسكين. شو هذا؟ شنو؟ ايوا تكتشفي على انا بنقول لك نحرق المفاجاه. الله يعطيه الخير. تكتشفي. خويا، الله يعطيه الخير لخويا، الله يخليه ليا. شنو جاب لك؟ واو، واش هادشي؟ شنو جاب لك هادشي راه؟ خلاص، هاد المفاجأة، واو. ودار لها مسكينه الطوينكات، فرحهم بها، الله يعطيه الخير. طوينكات تاع ال plaquure، الله يعطيه المهم. الخير. ها هما، الله يعطيه الخير. والمهم المشاهدين العزاز، هما كاع الهدايا شاركناها معكم، وبالمناسبة قلت لكم درنا هاد عيد الاستقلال. حساب عيد الاستقلال هادو، ودرنا اخرين حساب ماما، وهما المجموعة الكادويات. والصراحة الله دازت اجواء زوينة في عيد الميلاد، فوجنا وفرحنا والحمد لله، وداز داكشي كلشي بخير. واخا هي ما بغاتش، انا اكدت عليها، قلت لها لا غنفرحوا بك. وداز وقت. شكرا لكم بزاف، تنشكركم، الله يخلي لكم مواتكم تا نتوما. هيا تفرحوا بهم. وتفرحوا بهم ان شاء الله ويطول الله عمرهم. وانا ما بغيتش يديروا ليا، وفي الاخر داروا ليا، فرحوني، قالوا لي الله يطول عمرك، علاش اللي ما نفرحوك ونديروا لك عيد الميلاد. ايوا تنشكرهم بزاف. ايوا ناضوني ودرت عاونتهم ساعدتهم، داروا الحلوة والدجاج والبنية صوبت السفه. ايوا داز نهار زوين. شكرا بزاف على المشاهده، الى فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم، السلام عليكم. اليوم عيد الاستقلال. الراية المغربية ها هي، حيت عيد الاستقلال فاش تزادنا، ها هي. ها هي الريمه. والرايه المغربية. هذا النهار عظيم عند المملكة المغربية، نهار عظيم عند المملكة المغربية تزادت فيها انا، اللي هو هاد النهار اش طرا فيها بسمه؟ اييه، الاستقلال هاد النهار. استقل المغرب من فرنسا. من فرنسا. ودابا هاد الفرحة تاع الشعب المغربي تاع بعيد الاستقلال، هاد النهار اللي تزاد فيه انا. كانوا نغادركم الى فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم. الى فيديو جديد. شكرا. الشعب المغربي كله محتفل بهذا النهار، ويوم عطله لكل الشعب المغربي. شكرا بزاف على المشاهدة والى فيديو جديد ان شاء الله. ما تنساوش دائما ديروا like و abonner وشاركوا معايا في القناه، ضغطوا على الجرس باش دائما يوصلكم. السلام عليكم مشاهدي العزاز، وعيد ميلاد سعيد ماما.